يا هلا بالعوده، ازيكم؟ عاملين ايه طلاب تالتة اعدادي وكمان اولى وكمان تانية اعدادي؟ بجد وحشتوني جدا جدا جدا. وانتوا كلكم طلبتوا مني في الفيديو اللي فات ان انا اعمل لكم انتوا كمان جدول تلموا بيه المتراكم قبل رمضان ما يجي. عشان كده قررت النهارده ان انا اعمل لكم جدول او فيديو النهارده هيلم لكم كل حاجه، وكمان هيوضح لكم الحاجات اللي انتوا المفروض تعملوها عشان تلموا كل الحاجات المتراكمه عليكم قبل رمضان، وكمان كل المصادر وكل الحاجات وكل القنوات اللي انتوا هتلموا بيها المتراكم عليكم. وعاوزه اقول لكم ان سبب كبير جدا في ان انا اعمل الفيديو ده النهارده هو انكم شجعتوني كتير جدا جدا في كومنتات الفيديو اللي فات، وقلتوا لي ان انتوا عاوزين جداول او عاوزين نصايح للمذاكره وكتير. عشان كده في الفتره اللي جايه هعمل لكم نصايح كتير جدا وهعمل جداول اكتر. فعشان كده لو اول مره بتشوفوني ما تنسوش تدعموني بكومنت للفيديو ده ولايك جميل، وتشتركوا في القناه لو اول مره بتشوفوني عشان يوصلكم كل جديد. ويلا بينا نبدا الفيديو بتاعنا. قبل ما ابدا الفيديو حابه اقول لكم ان الجدول ده ينفع للثلاث سنين دراسيه اللي هي اولى وثانيه وثالثه اعدادي، مش محتكر على ثالثه اعدادي بس، لانهم طبعا كلهم عندهم نفس المواد. وسواء كنت اولى او ثانيه او ثالثه اعدادي يلا بينا نحضر الكشكول مع بعض، وكمان الاقلام بتاعتكم الملونه كده، وكمان الستيكي نوت بتاعتكم عشان الجدول كده يبقى شكله مبهج وجميل. ويلا بينا نكتب الجدول مع بعض. هبدا اكتب بسرعه فانتوا خليكم معايا لاخر الفيديو باذن الله، وانا هسيب لكم الجدول كامل وتقدروا ان انتوا تاخدوه سكرين شوت او تكتبوا ورايا لو انتوا حابين. اول حاجه بدات اعملها في الكشكول هو اني جبت صفحه جديده وبدات ان انا اكتب العنوان الاول. كتبت جدول المتراكم لثالثه اعدادي. انتوا بقى ممكن تكتبوا تانية اعدادي او اولى اعدادي او ثالثه اعدادي زي ما انتوا حابين طبعا، وزي ما انتوا في السنه الدراسيه بتاعتكم هتكتبوها. وبعدين بدات ان انا اخطط او ارسم بالمسطره الخطوط او الخانات اللي هنكتب فيها الايام وكمان المواد. طبعا خانات الجدول بتاعنا هيبقى عباره عن خانتين، الخانه الاولى هنكتب فيها اليوم والخانه الثانيه هنكتب فيها الماده. الجدول ده هيبقى عباره عن 6 ايام. طبعا انتوا عندكم 5 مواد، فاحنا هنلم الخمس مواد في الخمس ايام، واليوم السادس ده هيبقى اضافي معانا نراجع فيه اي حاجه احنا عاوزينها. حبيت ان الجدول يكون قصير وما يبقاش طويل جدا، عشان كده نلحق ان احنا نلم الحاجات المتراكمه علينا قبل رمضان وما يبقاش الجدول طويل فاحنا نمل او نزهق بسرعه. نيجي بقى لاول يوم معانا في الجدول ده. اليوم ده هيبقى عباره عن مراجعه للعربي وكمان النحو بالذات، لان كلنا بنبقى مراكمين حاجات فيه، وكمان هنحل تدريبات على النصوص والنحو. اليوم الثاني وهو الرياضه، وطبعا هنراجع في الرياضه الجبر والهندسه، وكمان هنحل تدريبات كتير جدا على الجبر والهندسه عشان يثبتوا معانا بالحل. واليوم الثالث هنراجع او هنلم في الانجليزي بالذات كلنا بنبقى مراكمين حاجات كتير جدا فيه وبيبقى واقع مننا حاجات كتير جدا، وخاصه الجرامر. عشان كده هنحل الجرامر كتير جدا في اليوم ده، وكمان هنحفظ كلمات كتير جدا عشان هتساعدنا ان احنا نحل القطعه وكمان الباراجراف. اليوم الرابع معانا في الجدول وهنحاول نلم ونراجع العلوم، لان العلوم كلنا بنتساهل فيها وكمان كلنا بننسى ان احنا نراجع حاجات كتير فيها او بنراكم كتير. عشان كده احنا هنحاول نحفظ ونحل تدريبات كتير جدا على الدروس المتراكمه علينا في العلوم، لان العلوم بيثبت معانا بالحفظ وكمان التكرار الكتير. اليوم الخامس في الجدول هنحاول نلم ونراجع على الدراسات، ونحاول نلم الحاجات اللي هي متراكمه علينا كتير في الدراسات، لان الجغرافيا والتاريخ طبعا بيبقوا مليانين لك كتير او كلام كتير وعايزين حفظ، وكلنا طبعا في ناس كتير مش بتحب الحفظ يعني وبتراكم عليها حاجات كتير. فهنحاول نلم الحاجات دي ونحفظها في اليوم ده، او نحاول يعني نركز بشكل كبير على الجغرافيا والتاريخ ونحل تدريبات كتير جدا عشان المعلومات تثبت معانا. اليوم السادس والاخير في الجدول احنا هنمسك اليوم ده نعمل فيه مراجعه على كل المواد الصعبه او كل الحاجات المتراكمه علينا في الايام اللي فاتت واللي احنا حاولنا فيها كتير مثلا واتبقى فيها اجزاء، فاحنا نخليها لليوم السادس ده ونمسك كل الحاجات دي نراجع عليها او نذاكرها كويس جدا ونحل اسئله كتير عليها في اليوم السادس. فاليوم السادس ده يكون عباره عن مراجعه عامه على الحاجات اللي احنا مراكمينها كده والحاجات اللي احنا مش قادرين نلمها في يوم او اتنين. ومش عاوزاكم تقلقوا ان انتوا ازاي مثلا هتلموا الماده في يوم او كده وانتوا مثلا ما بتعرفوش تذاكروها لوحدكم او تلموا الاجزاء دي وفي حاجات صعبه عليكم مش عارفين تذاكروها او كده وعاوزين طبعا تشوفوا لها شرح. فانا باذن الله هرشح لكم في الفيديو ده شويه قنوات يعني هتلم لكم الدنيا وهتلم لكم كل حاجه متراكمه عليكم. نيجي بقى لاهم جزء في الجدول بتاعنا ده، وهي الصفحه اللي موجوده قبل الجدول على طول اللي انا هعملها معاكم دلوقتي. الصفحه دي مهمه جدا جدا لانها هي السبب في نجاح الجدول بتاعنا او ان احنا نلم الحاجات المتراكمه عليه، لان الصفحه دي بوضوح هتلم لك الحاجات والاجزاء اللي انت عندك نقاط ضعف فيها او اللي انت مراكمها عليك في المناهج كلها، وهتلم لك كده وهتوضح لك الرؤيه وهتبقى عارف انت بتلم ايه او بتذاكر ايه او ذاكرت ايه او ما ذاكرتش ايه. اول حاجه هتبدا تكتب الخمس مواد اللي عندك وهتسيب مسافه زي ما انا سبت كده، وتكتب بقى الدروس اللي انت مراكمها في كل ماده. لو عندك مثلا 4 دروس او 5 دروس في العربي هتكتبهم، وكذلك الرياضه والانجليزي والدراسات والعلوم هتكتب كل حاجه انت مراكمها في كل ماده عشان تعرف تلمها او تحطها في الجدول بتاعك في كل يوم. فلو عملت الخطوه دي هتبقى عارف في كل يوم من ايام الجدول بتاعنا هتصحى مثلا تذاكر في اليوم الاول لو هتذاكر العربي هتذاكر ايه بالظبط في العربي او هتراجع ايه بالظبط في العربي، وكذلك اليوم الثاني والثالث والرابع والخامس، وكذلك بقى لحد ما ينتهي الجدول بتاعنا. وعشان كمان يبقى عندك شجاعه كده ان انت تلم الحاجات اللي عليك وتبقى مواجه نفسك كده بالحقيقه وعارف انت مراكم ايه ومعاليك ايه لازم تعمله وكده، يعني تبقى عارف واجباتك ايه. وبكده انا كتبت الجدول وكتبت كل المواد اللي لازم تتذاكر في كل يوم من ايام الجدول، وكمان لونت الجدول بالوان مبهجه، وكمان كتبت شويه ستيكي نوت كده وشويه نصايح تحفيزيه زي ما انتم شفتوها قدامكم على الشاشه عشان تحفزكم كده. ويا ريت انتوا كمان تكتبوا الستيكي نوتس دي وكمان تستخدموا الالوان والحاجات المبهجه كده زي ما انا عملت في الفيديو ده عشان تطلعوا جدول شكله جميل كده ومحفز ليكم. وكمان الستيكي نوت دي حاولوا تكتبوها زي ما انا كاتباها كده او تكتبوا اي جمل تحفيزيه
بحفزكم عشان انتوا كمان تتحفزوا كل ما تفتحوا الجدول كده كل يوم تذاكروا الحاجات اللي عليكم، تحسوا كده بحماس وشغف للمذاكره. نيجي بقى لاهم جزء معانا في الفيديو النهارده، وهو ازاي هنذاكر المواد اللي علينا في كل يوم من ايام الجدول. اول يوم معانا هنذاكر العربي. طبعا العربي زي ما قلت لكم لازم نهتم بالنحو ونراجع الحاجات اللي احنا مراكمينها فيه، عشان كده هرشح لكم شويه قنوات بتشرح عربي كويس جدا. واول قناه في القنوات دي هي قناه الخطه التعليميه، طبعا عليها شرح لكل المواد وخاصه العربي، عليها فيديوهات كتير جدا وللنحو بالذات. وكمان عندكم قناه مستر عمر ياقوت عامل طبعا كورس للنحو جميل جدا، اسمعوه برده. وقناه مستر بتاع عربي، القناه برده عليها فيديوهات كتير جدا هتساعدكم في شرح الفيديوهات او شرح المناهج بتاعه ثالثه اعدادي. في اي درس انتم مراكمينه في ثالثه اعدادي هتدخلوا على القنوات دي وهتجيبوه على طول في العربي، وهتراجعوا العربي على طول معاه، او يعني هتراجعوا الدرس اللي عليكم. وبكده العربي هيكون سهل جدا جدا معاكم، والنحو كمان هيكون سهل لانكم هتحتاجوا ان انتوا تفهموا الاول وبعدين تذاكروا، فمش هتحتاجوا ان انتوا تبذلوا مجهود كبير جدا عشان طبعا الفهم بيسهل عليكم الحفظ. وفي اليوم الثاني معانا الرياضه في الجدول اللي هو مذاكره الجبر والهندسه. وطبعا الجبر والهندسه محتاجين مذاكره كبيره جدا ومحتاجين فهم كبير جدا للدروس، عشان كده هرشح لكم قناتين جامدين جدا للرياضه. اول قناه معانا وهي قناه يلا نفهم ماس. القناه عليها عدد كبير جدا من فيديوهات الشرح الاولى والثانيه وثالثه اعدادي، عليها عدد كبير جدا من المراجعات برده لو انتوا حبيتوا تراجعوا على الوحدات اللي فاتتكم، وكمان هتراجعوا وتلموا الرياضه في اليوم ده بسبب القناه دي. وتاني قناه معانا وهي قناه مقهى الرياضيات. القناه برده جميله جدا جدا وشرحها مختلف ومبسط كده وبتفهمك المعلومات بطريقه مبسطه. واليوم الثالث معانا الانجليزي. طبعا الانجليزي زي ما قلت لكم محتاج فهم للجرامر وحل جرامر كتير جدا لانكم بتبقوا مراكمينه، وكمان عاوزين نحفظ كلمات كتير جدا، فعشان كده ارشح لكم الانجليزي قناتين او قناه. واول قناه معانا هي قناه مستر عمرو رجب، بينزل شرح للثلاث سنين اعدادي اولى وثانيه وثالثه، بينزل شرح لكل الوحدات وكمان التريكات وكمان مراجعات ليله الامتحان. القناه هتفيدكم جدا في مراجعه او لم المتراكم عليكم. وتاني قناه معانا هي قناه انجليش ويز ياسمينه. القناه عليها عدد كبير جدا من شرح لدروس الوحدات وكمان مراجعات شامله لكل السنين اولى وثانيه وثالثه اعدادي، وكمان القناه مفيده جدا فممكن برضو تقدروا ان انتوا تستفيدوا منها في لم المتراكم عليكم. اليوم الرابع معانا في الجدول وهنلم فيه ماده العلوم. العلوم زي ما قلت لكم عاوزين نحفظ ونحل تدريبات كتير جدا للدروس اللي احنا مراكمينها، عشان كده ارشح لكم قناه بتفهمكم العلوم بكل بساطه، وهي قناه دكتور احمد مكرم. القناه جميله جدا للثلاث سنين اولى وثانيه وثالثه اعدادي، بيشرح لكل السنين الصراحه وبينزل فيديوهات على القناه بتاعته، فيا ريت تتابعوه او تشتركوا في القناه بتاعته عشان هتستفيدوا طول السنه. اليوم الخامس معانا في الجدول وهنلم فيه الدراسات. طبعا الجغرافيا والتاريخ فيهم كلام كتير جدا فمحتاجين ان احنا نحفظ وكمان نفهم وكده ونحل تدريبات كتير، عشان كده ارشح لكم قناه واحده في الدراسات وهي قناه مستر عطا زكي شحاته. القناه دي عليها عدد كبير جدا من الفيديوهات والمعموله بالوايت بورد انيميشن كده. الفيديوهات دي عباره عن رسومات كده وخرائط ذهنيه تساعدك ان انت تفهم الدراسات وكمان تحفظها بكل سهوله. والقناه دي كافيه جدا ان انت تفهم من وراها الجغرافيا والتاريخ وكمان تعرف تحل كتير وكمان تحفظ بسرعه. وبالنسبه لليوم السادس فزي ما قلت لكم لازم تحطوا المواد الصعبه او الحاجات اللي مش راضيه تثبت معاكم من اول مره ومحتاجين تراجعوا عليها باستمرار في اليوم ده، ولازم كمان تحلوا اسئله كتير جدا على الجزئيات اللي انتوا راجعتوها طول الاسبوع او طول الجدول اللي انا قلت لكم عليه في اليوم السادس. وكمان لازم تشوفوا الفيديو اللي انا عملته للمذاكره في رمضان واهم النصائح واهم الروتينات عشان تقدروا ان انتوا تلموا المتراكم عليكم في رمضان بعد الجدول ده، وتحددوا كمان الروتينات اللي انتوا هتستخدموها في المذاكره في رمضان، عشان كده تدخلوا رمضان مستعدين نفسيا وكمان مرتاحين في المذاكره وتبقوا محددين كل حاجه من الوقت. وكمان الجدول اللي احنا عملناه مع بعض ده مش هيحقق نفسه بنفسه، فعشان كده لازم تلتزموا وكمان لازم تبداوا على طول بعد ما تسمعوا الفيديو ده تبداوا تحطوا الجدول وتبداوا على طول في المذاكره. وعاوزه اقول لكم ان انتوا بايدكم ان انتوا تغيروا مستواكم ومجموعكم من اللحظه اللي احنا فيها دي، انه النيه كده وما تضيعوش الوقت وابداوا في الجدول على طول واستمروا على الخطه اللي احنا حطيناها مع بعض دي عشان تعلوا مستواكم قبل ما تدخلوا رمضان كده والدنيا تسيح منكم. ابداوا على طول في الجدول بعد ما تسمعوا الفيديو ده. ابداوا مثلا لو اول يوم معاكم هيبقى العربي، ابداوا على طول شوفوا الشرح وشوفوا الحاجات اللي انتم مراكمينها في العربي ايه، وهاتوا لها شرح من على اليوتيوب زي ما قلت لكم ومن القنوات اللي انا قلت لكم عليها. وابداوا على طول بالكشكول بتاعكم واكتبوا ورا المستر اللي بيشرح ولخصوا لنفسكم، وبعدين ذاكروا من التلخيص ده وحلوا تدريبات على طول عشان تعلوا مستواكم اكتر وتتاكدوا ان انتوا ذاكرتوا كويس، وافضلوا ماشيين بالنظام ده لحد اخر يوم واخر ماده معاكم في الجدول، وان شاء الله تعرفوا تلموا المواد وكمان هتطلعوا باكبر استفاده. وانا عارفه كمان ان في ناس كتير فاقده الشغف منكم للمذاكره، عشان كده عاوزاكم تجيبوا كشاكيل جديده وكمان تجيبوا اقلام ملونه وحاجات كده وتبداوا تذاكروا من تاني وترجعوا شغفكم للمذاكره، وكمان تبداوا كده وتحاولوا عشان ربنا يكرمكم. وكمان ممكن تسمعوا فيديوهات تحفيزيه كتير او ممكن تسمعوا عن طرق المذاكره وكده عشان ممكن برضو تكونوا بتذاكروا بالطريقه الغلط. وكمان ممكن تفتحوا القناه عندي هتلاقوا فيديوهات كتير جدا انا عاملاها على القناه لكل المواد بتاعه الاعدادي وخاصه ثالثه اعدادي، عامله كميه فيديوهات كبيره جدا وفي قائمه تشغيل مخصصه لثالثه اعدادي على القناه فيها نصايح لكل المواد، فانتوا ممكن تستفيدوا جدا في مذاكرتكم لكل المواد وترجعوا شغفكم بالقناه. انا شخصيا بفتح القناه بتاعتي لما اكون مش عاوزه اذاكر وبعدين بشوف الطريقه اللي انا بذاكر بيها او الفيديوهات اللي انا بعملها وانا بذاكر فبتشجعني جدا جدا. ممكن كمان تصوروا نفسكم وانتوا بتعملوا فلوجات او انتوا بتذاكروا، الطريقه دي جميله جدا وبتساعدني برضو، فاستخدموا الطرق دي كلها وحاولوا كده ان انتوا ترجعوا شغفكم للمذاكره وتبذلوا مجهود كبير عشان برضو الاحلام مش بالسهل يا جماعه، واللي عاوز حاجه لازم يتعب عشانها او لازم يضحي ولازم يدفع الثمن. عشان كده لازم تنظموا نومكم وتنظموا مواعيدكم الفتره دي عشان تلحقوا تلموا المناهج بالجدول اللي انا قلت لكم عليه. ممكن تخلوا نومكم مثلا او الجدول بتاعكم ماشي
من الساعه 6 الصبح مثلا للساعه 8 بالليل، وتناموا بدري عشان تصحوا برضو تكملوا في الجدول لحد ما يخلص معاكم. او ممكن تخلوا مذاكرتكم من بعد الفجر على طول للساعه 12 الظهر، ده هيفرق معاكم جدا وهيخلي برضو المذاكره بتاعتكم متنظمه، وكمان هتقدروا تلموا الماده اللي عليكم في اليوم بتاع الجدول، وهتمشوا بالنظام ده لحد ما يخلص الجدول معاكم وتلموا كل المواد المتراكمه عليكم. واوعوا تستسلموا للكسل، لان الكسل ده بيودينا لمناطق احنا مش عاوزينها وبيرجعنا تاني لنفس دايره التراكمات، وبنرجع تاني نتعب نفسيا. وبس كده، ده كان الجدول اللي احنا عملناه مع بعض النهارده. اتمنى يكون عجبكم. الجدول بسيط جدا وعدد الايام اللي هتلموا فيها المواد قليله. يا ريت تكونوا خدتوا سكرين للجدول او كتبتوه عشان يكون سهل معاكم كده في التنفيذ كل يوم. ولو عاوزين نصايح لاي ماده او نصايح لاي حاجه اكتبوا لي في الكومنتات عاوزين ماده ايه بالظبط، وانا ان شاء الله اعمل لها فيديو. ولو لقيت كومنتات كتير على طلب معين هطلعه معايا في الفيديو الجاي، وهطلع صاحب الكومنت باذن الله في الفيديو الجاي. واعملوا لايك للفيديو ده وكومنت، وما تنسوش تشتركوا في القناه لو بتشوفوني لاول مره، واشوفكم في فيديو جديد باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.